بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في قناة سؤال وجواب لتعليم صيانة الهاتف المحمول. فك جهاز تكنو F1 وتركيب جرس خارجي. يسمعون حديثها وهم اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. طبعا نقاط تلامس أي جرس بيدي الاتنين قراءة. أما في الجرس نفسه إذا كان شغال بيدي بزر، وإذا كان فاصل يعطي لا شيء. كده العطل في الجرس. نقاط تلامس الجرس على البوردة سليم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. لا تنسونا من الدعاء. كان معكم المهندس طه حماد
من قناة سؤال وجواب لصيانة الهاتف المحمول. والسلام عليكم ورحمة الله.